مرحبا، كيفكن؟ اشتقت لكم انا كتير. اليوم عنا وصفة كتير طيبة، بالاحرى هن وصفتين. مثل ما شايفين هون عنا دراء وعنا نجاص. شو رح نعمل فيهم؟ رح نعمل كومبوت. شو هو الكومبوت؟ الكومبوت هو فواكه من تتعلب، بينحط لها مواد تتعلب. اجمالا نحن كنا نشتريهم من السوبر ماركت بعلب تنك، محطوط لها مواد حافظة كتير ومحطوط لها سكر بكميات كتير كبيرة. نحن رح نحط لها سكر بس أكيد بكميات كتير معتدلة. رح تكون وصفة كتير شهية، فينا نستعملها بالسلاد دو فروي، فينا نستعملها كمان لنحشي فيها الجاتو من جوا، أو حتى لنزين فيها الجاتو من برا. طعمتها كتير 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 طيبة. والمرتبان اللي رح نحطه فيه فينا نحتفظ فيه بالخزانة، مش ضروري نحطه بالبراد. أكيد بس نفتحه بصير مضطرين نحطه بالبراد، بس أول شي فينا نحتفظ فيهم عادي، يعني ما بياخدوا مطرح بالبراد. والمي اللي بتبقى أو الزوم يلي بيبقى بالمرتبان في عنده كمان عدة استعمالات. فينا نسقي فيه الجاتو، في كتير قصص حلويات تستعملوها فيها. تابعوا معي الخطوات وشوفوا شو هيني هالشغلة. بأول مرحلة رح قص الدرة. هلا في شغلة، فينا نجيب هيدا النوع النكتارين، وفينا نجيب النوع الإلو وبر. أنا كنت عاملة قبل النوع الإلو وبر، فهلا رح أعمل النوع الإلو النكتارين هيدا بسموه. أول شي لازم تكون الحبة مزبوط مستوية، بس بعدها فجة، يعني إذا بكبس عليها هيك ما بينزل منها زوم. وبس قصة هيك كمان عليكم ما بينزل منها شي. رح قصة، فيني قصة أربعات وفيني قصة لست قطع، يعني كل وحدة النص برجع بقصته لثلاثة. رح أعمل بعد وحدة قدامكم نقصها بالنص هيكو كيف فجر ما بينزل منها شي. هيدي رح أعملها بالنص بس هيك. هاي كمان. نحن رح نعمل النوعين، هلا بتشوفوا نفس الطريقة إن كانت دراء ولا الانجاص. مثل ما شفتوا طلعوا لي تقريبا 3 مراتبين. نحن ما خلصنا بعد، بس هلا رح نكفي بالانجاص. بالانجاص لازم قصة، وهيدا زيح السميك مع القلب تبعها لازم اتخلص منه كله، فرح قصها بالنص. هيدي اجباري تكون الاربعة هيك هيك. شوفوا كيف صارت. نفس الشيء الانجاز كمان رح نفضيه بالمرطبين، رح نفضيهم كلهم. انا بحب بالانجاز انه فينا نوقفه هيك ورابه، فبيطلع شوي مرتب اكتر من الدراء، وبيساع اكتر المرطبين صراحه لانه حجمه صغير. فينا نسيعهم اكتر، مش ضروري على القد بس قد ما كان، يعني بضل يطلع المنظر شوي ارتب، بيساع المرطبين اكتر. ف هي خبرية ذوق، وواحد شو بيستحسن كمان يعمل كأنهم كبسة خيار. لا أكيد لا، شي كتير طيب.
انا اصلا عندي قبل هلا فرجيكم اياهم كيف بيصير شكلهم ولونهم. وهلا بدنا نحضر القطر، بس قبل بدنا نحط عصير حامض او ليمون مقدار معلقه كبيره لكل مرطبين، اي قياس مرطبين شو ما كان اكبر او اصغر بنحط بس مقدار معلقه حامض وحده. اوكي هيك. هلا القطر تبعنا هو عباره عن لكل كوب من المي من الماء نصف كوب من السكر. انا هون رح اعوز كوبين من المي ورح احط لهم كوب من السكر، رح حركهم ليذوبوا، لازم يذوب كتير منيح. وهلا رح فضي هيدا القطر بالمرطبين. حعبيه للاخر. صدقوني اذا جربتوها ما رح تندموا ابدا، رح تدعولي. وهيدا اخر واحد، تفضل. وهلا من بعد ما عبيتهم بالقطر ليكوا شو رح اعمل، رح جرب فضي الهوا منهم. مثلا رح فرجيكم كيف. شايفين هيدي هون الهوا هون اذا مبين عليكم، وفي وحدة تانية بعد هون، هيدا هوا. رح فوت السكين هيك تدخل. ما بعرف اذا مبينين عليكم، بس انا بالنسبة لإلي هالخطوة كتير مهمة. اذا مش كتير مبينة على الكاميرا انتو بس تجربوا هاي الوصفة وتعملوها. هيدا الكومبوت بيطلعوا كلهم. صار فيي سكر المربين كتير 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 منيح، بشد من كل قلبي. في منهم مرطبين جداد انا شاريتهم، وفي منهم كانوا عندي قبل فيهم اشياء تانية غسلتهم وعقمتهم كلهم اكيد بستعملهم. هذا الريسايكل انا بتاكد انه سكرناهم كتير كتير منيح. مرة ثانية. وهلا للخطوة الأخيرة. وهلا بآخر مرحلة اللي رح نعمله، رح نحط المرطبين بطنجرة ملانة لفوق مي ونحط الطنجرة على النار. من بعد ما تغلي المي بننطر 20 دقيقة. اوكي بننطر 20 دقيقة على القد. من بعد ما تغلي المي، يعني مش من هلا بلش احسب، بلش احسب الوقت من بعد ما تغلي المي. وهلا مرقوا ال20 دقيقة، انا رح طفي الغاز وبدي انقل هول المرطبين، بس هن كتير سخنين يعني وعم يغلي المي، وحطهم على هيدي الشقفة لبكرة الصبح ليكونوا بردوا على راحتهم. اوكي بدي احطهم على تمهم. بس رح شيل اول واحد. برجع بتأكد انه مسكر مزبوط. لازم تجربوا تدقوا بالمرطبين بايدكم لانه كتير سخن.
ونحطه على تمه هيك. رح شيل الباقيين كمان، شيل بعد واحد قدامكم. بنحطه هيك لحتى يضغط، هيك بنضمن انه ما بقى ينفس ابدا. مثل ما شفتوا هول المراتبين الأربعة طلعتهم وحطيتهم على الشقفة لبكرة، ما رح ندق فيهم أبدا. وقلت لكم بأول فيديو إني رح فرجيكم اللي عملتهم قبل. هاو هن اللي عملتهم من كم يوم. أنا عاملة أكتر الكمية دراء، انجاز قصدي، سوري. شوفوا بمراتبين حيلا قياس، طلعوا كل واحد قياس، وعندي بس واحد دراء. مشان هيك عامله هلا العكس، هلا عملت اكتر دراء واقل انجاز، لانه قبل عامله انجاز اكتر. وصفه كتير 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 طيبه، بنصحكم تجربوها، وما تنسوا تكتبوا لي بالكومنتات وبالتعليقات شو رايكم واذا جربتوها، ورايكم فيها اذا طيبه ولا لا، مع انه انا اكيد انها رح تعجبكم. معكم ماريا، باي. ما تنسوا تشتركوا بقناتي وتعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس وتختاروا all أو الكل ليوصلكم كل شي جديد. وبوعدكم رح تشوفوا فيديوهات كتير مفيدة ومسلية. معكم ماريا من قناتي، قناة الست اللبنانية النشيطة. باي.